واليوم راح اشرح لك ليش الاغلب ما بتطور ولا ببني العضلات، والسبب ببساطة انه الاغلبية تمرينها بعيد عن الفشل العضلي. وقبل ما نبدأ، شو يعني الفشل العضلي اصلا؟ هو انك ما تقدر تساوي اي عدة اضافية باداء صحيح، وهذا اسمه الفشل العضلي بالاداء. يعني مثلا انت بتلعب بنش بريس بالدمبل ووصلت للعدة العاشرة وما قدرت تساوي اي عدة اضافية باداء صحيح، فهنا انت وصلت للفشل العضلي. هسا علميا ما بتحتاج توصل للفشل العضلي، وبتقدر توصل قبله بعدة ل3 عدات، وراح تحصل تقريبا على نفس البناء العضلي. وهي المرحلة بنسميها الاجهاد العضلي. بس هل هذا الاشي ينطبق على ارض الواقع؟ خلينا نشوف. اولا راح اشرح لكم الطرق اللي بنقيس فيها صعوبة الجولة، وهي شغلتين، يا اما الار بي اي او الار اي ار. الار بي اي راح تقيس صعوبة الجولة من 1 لحد 10، وكل ما قربت ل10 راح تكون الجولة اصعب. مثلا لعبت جولة ووصلت فيها ل 12 عدة، فبهاي الحالة بنقول الار بي اي 10. اما الطريقة الثانية للقياس هي الار اي ار، وهي بتكون العدات الباقية عشان توصل للفشل العضلي. وعلميا لازم على الاقل 3 عدات باقية للفشل العضلي عشان تمرينك يكون فعال. مثلا انت لعبت جولة ب 12 عدة وكانت للفشل العضلي التام، فبهاي الحالة راح نقول انه الار اي ار يساوي 0. اما اذا لعبت 11 عدة وباقي للفشل العضلي عدة واحدة، فهنا بنقول انه الار اي ار يساوي 1. طيب خلينا نوضح هذا الموضوع شوية. بناء على هذا الرسم حاليا شايفين انه لما الار اي ار من 5 واقل منها راح يكون في بناء عضلي، ولما تكون 3 واقل بيكون احسن بناء عضلي، والفروقات بينهم بسيطة. وهذا الاشي هو المثبت علميا. عشان هيك بتسمع ما توصل للفشل العضلي وخليك قبله ب3 عدات او عدتين عشان التعب عندك ما يزيد والتفعيل العضلي عندك تقريبا نفس الشيء. بس على ارض الواقع كل هذا كلام فاضي، وتخافش هسه راح اشرح لك ليه. اولا اغلب المتدربين بتلعب جولة واحدة بس، وفي متدربين اصلا بتلعبش ولا جولة. واكيد راح تقول لي انا بلعب 3 أو 4 جولات، شكلك ما بتعرف تحسب. بس اصبر علي شوية خليني اشرح لك. اغلبية المتدربين هيك بتلعب. اول مجموعة 15 عدة وزن خفيف، ثاني مجموعة 12 عدة وزن خفيف، ثالث مجموعة 10 عدات وزن متوسط، ورابع مجموعة 8 عدات، واخيرا وزن ثقيل. وبهاي المجموعة بيوصل لقريب من الفشل العضلي. او في متدربين اللي هيك بتلعب، اول مجموعة 10 عدات وزن خفيف، ثاني مجموعة 10 عدات وزن خفيف، ثالث مجموعة 10 عدات وزن متوسط، ورابع مجموعة 10 عدات، واخيرا وزن ثقيل. وبهاي الحالة رابع مجموعة هي بالغالب القريبة للفشل العضلي. وبهاي الحالة اغلب الناس بتوقف الجولة لانها وصلت لعدد عدات معين وما وصلت لقريب من الفشل العضلي. عشان هيك بدون مبالغة اول 3 مجموعات ما كان إلها اي فائدة، وهي الحالة اسمها الدلع العضلي. وفي متدربين اللي حتى باخر مجموعة ما بتوصل لقريب من الفشل العضلي او للفشل العضلي، فبهاي الحالة حتى رابع مجموعة ما إلها اي فائدة. للاسف غالبية المتدربين ما بتعرف تقيم وصولها للفشل العضلي. وفي دراسة على هذا الموضوع اللي كانت على 81 شخص من رجال ونساء عشان يشوفوا اذا بيعرفوا يقيموا وصولهم للفشل العضلي ولا لا. ولما كانوا معهم وشجعوهم شافوا انهم بيغلطوا بتقدير الفشل العضلي ما بين 5 ل10 عدات، وهذا اكبر دليل انه تمرينهم قبل ما كان له اي فائدة. وحتى هذا الاشي صار معي بتمرين الكيبل بولوفر. كان صاحبي يسويه ولعبوا لحد ال10 عدات، فكنت معه وقلت له كمل ووصل لحد 20 عدة. فيعني تخيل انه بينه وبين الفشل العضلي 10 عدات، فاكيد ما راح يشوف تطور. عشان هيك نصيحتي انك تلعب لحد الفشل العضلي وما تقدر تساوي اي عدة اضافية باداء صح، لانه حتى لما اقول هيك عارف انه الاغلبية ما راح يوصلوا للفشل العضلي. بس مهم انك تلعب باداء صح وما تهمل الاداء عشان ما تجيك اصابة. ولا تنسى ترتاح فترة كافية بين الجولات. وهسه راح اقول لك مؤشرات اللي تاكد لك انه تمرينك كان صعب وقريب للفشل العضلي، وهيك راح تحصل على نتيجة احسن من 99% من المتدربين. اول مؤشر سرعة العدات. لما تمرينك يكون صعب وقريب للفشل العضلي، العدات بنهاية الجولة راح تصير بطيئة، وهذا الاشي طبيعي وبيأكد لك انه تمرينك كان صعب. اما اذا سرعة اول عدة نفس سرعة اخر عدة، فبالغالب تمرينك كان سهل. ثاني مؤشر العدات بين الجولات. لما تتمرن بصعوبة فبالغالب العدات تقل بين الجولات. يعني مثلا باول جولة لعبت 10 عدات، وبعدها بثاني جولة راح تكون العدات 9 أو 8، وبثالث جولة راح تكون العدات 8 أو 7 عدات، وهذا النزول طبيعي. أما إذا بكل التمارين والجولات عداتك ثابتة، فهذا دليل إنه تمرينك كان سهل وبتقدر تزيد الصعوبة شوي. ثالث مؤشر التنفس. إذا بتلعب لقريب من الفشل العضلي
راح تزيد سرعة تنفسك ودقات قلبك بنهاية الجولة، وهذا الاشي طبيعي جدا لانه جولتك كانت صعبة. اما اذا سرعة التنفس ظلت عادية فهذا دليل انه تمرينك كان سهل وتقدر تساوي شوية عدات اكثر او تحمل وزن اعلى. وهي هي اهم المؤشرات اللي بنستعملها، فعشان تتأكد منها بنصحك تصور ادائك وتشوفه بعد ما تنهي الجولة اذا كان صعب او لا. وطريقة ثانية بتقدر تسأل المدرب بالجيم او صاحبك اللي عنده خبرة بالتمرين عشان يشوف ادائك ويقيمك. هسا بنروح لتوصية الشخصية بالنسبة للفشل العضلي. اولا المبتدئ، اذا انت مبتدئ وكتلتك العضلية صغيرة فبنصحك تتمرن للفشل العضلي. بس توضيح بسيط، اذا كان عدد جولاتك عالي لانك قبل كنت تتدرج بالوزن، يعني تلعب اول مجموعة بوزن خفيف، ثاني مجموعة بوزن وسط، ثالث مجموعة بوزن ثقيل، فراح تقلل مجموعتك شوية لانه شدة تمرينك راح تصير اعلى. وبشكل عام نصيحتي قبل ما تبدا التمرين سخن بجولتين لاول تمرين بوزن خفيف لمتوسط وما تحسبها. يعني مثلا بدك تلعب بنش بريس بالدمبل والوزن 20 كيلو للفشل العضلي، فتبدا اول جوله بوزن خفيف 10 كيلو، وبعدها ثاني جوله بوزن متوسط 15 كيلو، وهي جولات تسخين ما تحسبها. ولا تنسى ترتاح بين جولات التسخين، والتمرين اللي بعده فيش حاجه تسخن مره ثانيه، وبعدها تقدر تبدا ب 20 كيلو. وبهاي الحاله كل جولاتك راح تكون للفشل العضلي. طيب شو مع المتوسط واللي كتلته العضليه متوسطه؟ فهنا نصيحتي تخلي اغلب تمارينك قريبه للفشل العضلي، يعني تلعب قبل الفشل العضلي بعده لعدتين، واخر جوله توصل للفشل العضلي، لانه صار عندك خبره اكبر بتقييم شده التمرين. بس رجاء تاكد انك بتوصل لقريب من الفشل العضلي، وبنصحك عشان تتاكد تصور تمارينك. اما المتقدم واللي كتلته العضليه كبيره بيقدر يعمل مثل المتوسط ويتدرج خلال الجدول التدريبي، يعني يبدا بثلاث عدات بعيد عن الفشل العضلي، بعدها عدتين وبعدها عدي وهيك، وبيقدر يضيف اساليب لزياده صعوبه التمرين، يعني مثل الدروب سيت والسوبر سيت وغيرها. وبس، وبالنهايه بنصحك تشوف هذا الفيديو اللي شرحت فيه اشهر 5 غلطات وقعت فيها لما بديت بالجيم عشان تتجنبها وتبعد عن الاصابات.